والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله شيخ، ما شاء الله جيد، ما شاء الله والله جيد، ما شاء الله. أحسنت وأجملت، بارك الله في عمرك وفي عملك وفي صوتك. ممتاز يا الله، ممتاز ما شاء الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح إن شاء الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
صدق الله